واحد السلام عليكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. خرجنا دابا تيزي وسلي، دابا غادي ان شاء الله ناكلوا. خليكم معايا نمشيو ناكلوا. وبزاف هادي ما درناش فيديو في هاد الجوايد ديال تيزي وسلي واكنول. احنا كما كتشوفوا غادي في الطريق الاكنول ان شاء الله باذن الله. خليكم معايا، خليكم معايا. دابا ان شاء الله غادي نمشيو ناكلو. اكنول يا اكنول، تيزي وسلي اكنول. الطبيعة في أكنول، الطبيعة ديال أكنول المشاهدين الكرام زوينة بزاف، في واحد الطبيعة ما شاء الله. كما كتشوف الطبيعة ديال أكنول فيها واحد الطبيعة. شنو الطبيعة؟ مناظر عجيبة. هادو هما الجبال اللي عاليين بزاف ديال أكنول معروفين. خليكم معايا دابا ان شاء الله غادي نشوفوا جبال أكنول. يعني داك الجبل اللي عالي بزاف قريب لأكنول هو هذا فاش كنطلعوا دابا. وجبال ديال أكنول هذا.
أكنول أكنول أكنول، جبال أكنول. هو الجبل اللي عالي، حنا طلعنا فوق منو دابا، باقي غير واحد الدورة وصافي. الدورة اللي كاينة في هاد الجهة، خليكم معايا. هي كما كتشوفوا دابا طلعنا فوق الجبل ديال أكنول المشاهدين الكرام. هذا هو الجبل اللي عالي ديال أكنول، اللي معروف حدا أكنول. وهذا طلعنا فوق منه، وشحال لعبنا في الثلج هنايا في هاد البلاصه هادي. كان عامر بالثلج واحد المده. كما كتشوفوا هنا الجبال تبارك الله، المنظر زوين صراحه، منظر واعر. منظر ما شاء الله. وشرقات الشميشه على الصباح، هذه راه 7:30 ديال الصباح. منظر واعر. كما كتشوفوا الجبال ديال منظر واعر ديال الطبيعة ديال أكنول. كما كتشوفوا واحد المنظر واعر الصراحة، منظر واعر. منظر عجيب. واحد المنظر. دابا ان شاء الله غنصور لكم واحد الفيديو من هنايا زوين بزاف، خليكم معايا. واحد المنظر اش غادي نقول لكم. وي هاي على منظر كيف داير، كيحمق. الطبيعة ديال أكنول. ديال أكنول، وهي الطبيعة ديال أكنول. أكنول يا أكنول. تيزي وسليم أكنول مع الصبح بكري.
على اليسار باش نمشيو لأكنول الاتجاه دهزة. خليكم معايا دابا من هنايا غادي ندورو على اليسار. العين الحمراء على اليمين، حنايا غادي نمشيو على اليسار من هنايا. من هنايا شي 2 كيلومتر وقيلا ولا زايد شوية لأكنول، 2 كيلومتر كما كتشوفو. ها هي 2 كيلومتر. أكنول تيزي وصلي ديريكت لأكنول. هذا كيما كتشوفو حنا وصلنا لأكنول. بلاكا ديال أكنول المشاهدين الكرام، هذه هي أكنول. ايوا دوار أكنول، بلدة أكنول. هادي راه ماشي مدينة، الدوار فيلاج. أكنول وحنا وصلنا لأكنول المشاهدين الكرام. لا تنساوش دعمونا باللايك، ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، وكنشكر جميع المتتبعين ديالنا واللي كيدعمنا واللي ما كيدعمناش ماشي مشكل. كاينين الناس اللي كيشوفوا الفيديو ولكن كاع ما كيديروا اللايك. ما نعرف علاش ما كيديروش اللايك، ما فهمتش. كيشوفوا الفيديو ما كيديروش اللايك. لازم بغير اللي غيشوف الفيديو يدير اللايك، ما غاديش تخسر والو، ما غادي تخسر حتى شي حاجه. بالعكس غادي تنفع راسك وتنفع حتى القناه معاك. هذا هو يعني الخير بنادم اللي غادي يدير. وهذا نتمنى المشاهدين الكرام دعمونا باللايك. نتمنى ان شاء الله الاعجاب باش الفيديو يوصل للناس اخرين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دابا حنايا خرجنا مدينه